ابيض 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 تحسب جاب. صغير نزلها شهرين. شوف عاد انت يا وين شفته. هذا عارف هذا هو. قديش هذا؟ هيا سيدنا 88. قديش هذا؟ كل عطوني 70. لا هذا قد السوق. ايه طب فقاس ولد عمي ها؟ ايه سمح حسين. عطوه جملة، مش عطاكم؟ 70 جملة. 70 جملة. الدواء الديباري بي الدبان الاخر الديماري بي كلوس. ما في هذا. عندها 9 دي. عندها 11، عطوها 11 150. عطوها قدمتي 11 100. عندها 11 وهي بنت تبيض عليك. لا عادي. خير موجود. الدجاجة هذيك مش شنو؟ الدجاجة ثانية. ها؟ ما عندها 9. لا 25. لا يلا سمني فيها. بنساعدك فيهم كاين 20 كعب. داندي كله 20 كعب. 20 كاين 60 كعب. بقينا جملة ساعة. وهذم هاي بم. هذوما هاي 9 بمهم حراش وكبر. عادوا كبار كلهم حراش وبم. يلا الحال. ساعدوك فيه. خير لو كان فيه لك حلو فيه ابيض كاين كعبه قد هذا. لا ذاك بطل حال. بطل الابيض وكاين قدين هذا ما تشيل. نعم يلا السوق على اخوي. تكلم انت اوكي 9 ديما ما نمد. والله شوم يا صاحبي بكعبة 60. صوم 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 وخرج كله. هذا قلت لك صوم وخرج. صوم وخرج هذاك. هيا صمت قداش قالوا؟ هيا خلي الراجل يشري حميده ونديه مغادي. حميده. لاباس الراجل باش يشري تمشي بامر الله. صح، لغمه واحدة بين يمين واحدة بين قهوة. يا محمد كيفاش؟ محمد. هو راك دير له نظارات، هو اللي يخاف من الطبيعة، يخاف شي حاجة يقوم منه تكل. اذا النوع من اللي اخر، هذا نوع من الاخر. نحله غير البن كي تنحل على الصيد كسوه اللي السنة دي انت باش تعمل تمشي وين نوعا ما دير نوع من الاخر، نوع من الاخر ما عادش. قد سرديق عنتر، عنتر قد سرديق. السلام عليكم، شو اعطاكم منه؟ مطلوب. شو اعطاكم في البراهمة شي؟ يسمونيش الراجل زوج سرديق في الدجاجات. الله يبارك، الله يبارك. حاجة باهيه. ها نجيب هذا برك تجيب. ومال انا خش عطوه؟ ما سموش. ما عندكش مال بادو وموفلير؟ ها؟ هذا جبته نبيع فيه ما لقيتش انثى، انثى وماتت. ايه. برا غادي يا ولدي. الله يربح، الله يربح. شو عطاكم البطة؟ ما عطوكش هي 200000 وهزهم خلي الروح. زاد كور وانت ما بين حاجة غير يوصلوا في الماتش اللي بعيد قد قدم. وكوري واحد كلها. يقول لك ليموني علي بالدين. هي طلب 60. اعطيني انت هذه. هذه مفروخ ولا شو؟ هذا ورد، هذا ورد بلاد. عارف اللي تمشي عليه. هذه المشكلة. شاطك فيهم الدين ديتان. مفروخ هذا صغير تحت. هذا مرة مفروخ، هذه حمراء هذه والسوداء هذه. ايه. ولبا لم كحل وحم. لم هذا ما نتباع. قداش هم بايدين سوق الحوت. الله يبارك. نهاري اللي باقي. مصطفى ما كان اخرى يكون خير. جيت من تيري. ما كانش هيك كان. وين عندهم الوزان؟ عطوا 70 عن بعضها. شمال ملكي. لا تو ما كان بربري ب 25. ولا ما عادش يجيك 19 كيلو هنا. هيوقف هنا باب سليم. تو تفاهم يوم مشي. هيا من هنا. ماشي ابو هادي. يعني هذه ب 50 باعين ب 50 هذا كرم. بدل الحجل للطالب. عطوا 250. طب يجيب مهم. حتى انا والله تعب. ها عندنا بالعاني كان قبل كان يبي هنا. لا تريح احنا ما عندنا حتى واحد. هما قبل ما يجي. كوبلة تاع الطاوس هذا خويا. عندي كوبلة مريقلة طاوس. هاي حدا بعضها. قديش هذاك؟ لا بشعك الله باين ب 120 هذا. 120 ولا انا بشع. انا لحم رسينا لا. لما الحاجة قسم هذيك. صحاب قلبت شوية. يلا عاد ناس قاعد. يا اللحية عطوك بالرموه. كوبل حتى لوطاني ولا ما مش معروف. الفروق هذا يوم 2000 قصدي يبين ولا لا؟ ها 3 شهور بدا يبين. 400. والله ذبح ما ضيع حلو. طبيعي يقاتل برا مع الحمام هذا يدور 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 داير في حويطه واحدة يدور ويظلم عليه الدنيا يرقد وين جت واحد تلقى ثلاثة منا زوز منا فهمت؟ فيه الله يبارك كعبات حمر واغلبيته هنا في البيت. كلها لحمه كلها اصفر. لحمه اصفر وبيك اصفر. اعطاه 350 وهو قال ب 400. والله اعلم. هذه بالربا. يعني سقمها شوي سقمها شوي. اترك خرج خرج. شربها من قيل معلش. شاطك في المال هولندي. ايه طالبين 350. ولا خلاهم ولا شوف زين عليه ما ما تبلاش. والله يقول لك كان ما تبلاش. حمراء. ايه شوف هذاك في الكحله. هذه من يومين. ها؟ قديش ليران بطل؟ قديش ليران؟ 4 مليون. القراءة على قديه؟ شو عطاك السردية؟ 48 اخويا. ها؟ 48 الكل. قولي رني. هذا 75 75 70 هذا اللي كرر يمكن 75 معناها الكل. بسطي. شنو السردية؟ العلي. بين هذا خير. مش عطاك فيه هذا قديش عليها 20 زيد شوية. هذا باين يخشن هذا. طلع بسطي هذا باين. عليها ب 30 وخلاص. لا غير هذا رب. صح كبار. هيا كم نور والله يا زوز 820. ما كانش ذكر عندك؟ كان ذكر بصح زوز. ايه 120 سنة. طلع طلع. صقر اليوم. تاك انت بس السردي. سوم الحاج. هذا مو فروخ. كبار هذا كبار. هذا مو من بيضة هذا مين؟ فاهم هذا مين؟ من بيضة. فهم قهوة. بعد يصفارهم بعد. هذا ذيك الروحة بابا. هذا يسموه. بعت أرنب، بعت منهم أرنب. قديت بيع لي واحدة. كان واحد متابعي من متابعين قال لي جيب لي أرنب البنت. لا متابعة، هي صغيرة طفلة صغيرة. قديش يا غادة هذا؟ لا حكون انت. 10,000 السمان، 10,000. مازال ما سموش. ولا علاش عطاك فيهم 3 ملايين غير 100 قال لك. هذا كم الشباك بدل على ليش؟ ايه ايه 72. جيب الزيت اقعد عندك، ها عندك تطبقها معاك تطبقها. قعدتش عندك شوي هيك خليها حذاك يحط اللي عندك. خلاص ترى حسين. وعندي سبرايت برا. اعطوني بها 50. انت هذه 10 وهذه مثلا هذه بشهرين. كده صممت لها 35. نعم. 35. هيا أيوب. هذه الأرنب المتابعة. هاك الطالب. يا راجل مثل هذا صورها لنا. حل. انا بعت من واحد المتين انا والله ما تمش. لا لا قد صديق كلها. عشان اشبع انا. كيف؟ كيف؟ تولد هذا. منين رجال؟ هيا شيخ. قال لي أنا ولد من عندنا يبيض الثاني هو علي جابوا مذكور نص. قال لي يعني واحد درجة سبعة وقال لقينا يمنا هو وخير من زي كذا عندنا ها ناخذ كرت حق صح. هيا عم ولا كيف غالية كيس 52 والله غير جبت والله غير شكون عطانا. نقول لك شوف حاجة تنفع. لا متاني باذن الله. ها نشوفوا لك الجمعة الجاي كان جيت نجي قد نزوج. ولا شنو هو؟ عندنا غادي.